اسمه مكتوب مرفوع مشهور من كتب له سيد العرب والعجم اسمه مقدس مطهر مطهر منور بالباب والحرم شمس الضحى قدر الدجى صدر الأولى نور الهدى القافل ورا مثل الزلم جميل شيم شفيع منصب الجود والكرم والله واسمه وجبريل خادمه والله واسمه وجبريل خادمه والمراد مرقده والمراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مضربه والمدر مقصده والمقصد مجده سيد المرسلين ختم النبيين اشهد المذنبين انس الغريبين رحمة للعالمين ورهاد العاشقين مراد المشتكين شمس العارفين اسراد الصالحين مصباح المكرمين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صادق ابا قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولا سكلين عبد القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وعليه وصحبه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا وصحبه سيدنا وأزواج سيدنا وذريات سيدنا وآل بيت سيدنا وأحباب سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئات ألف مرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله مولانا العظيم سائر سنگی حاضر فرلا جواب نہ پڑھی امین کرے محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم الحمد آمین
Ya Rahman Ya Rahim Ya Rabbal Alamin. Allah'ın selamı.